تزيل الكحة من أول استعمال، ما عليكم إلا تحضيرها والاستفادة منها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم يحلو الحديث والكلام. أرحب بمتابعي الأفاضل الأوائل المخلصين وكذلك الجدد، وأشارك معكم وصفة تزيل السعال أو الكحة من أول استعمال من خلال تجربتها على نفسي، فوصفاتي كلها مجربة علي أولا، فمن أول كأس زالت الكحة أو السعال. فإلى الفيديو مباشرة حتى نتعرف على تفاصيل هذه الوصفة السهلة والسريعة التحضير. بسم الله على بركة الله. أخذت حبة ليمون حامض وحبة تفاح أخضر، وسأضيف عليهما ملعقة من بيكربونات الصوديوم لكي أنظفهما وأعقمهما جيدا من خلال فركهما لإزالة كل الشوائب وتنظيفهما جيدا. في الأول سأقطع حبة التفاح بدون تقشيرها، أزيل البذور فقط، وأقطع التفاحة إلى شرائح كما يبدو لكم في الفيديو. وعندما أكمل تقطيع التفاحة أقطع شريحتين من حبة الليمون الحامض وأزيل منهما البذور وأضعهما مع التفاح. ثم آخذ قطعة صغيرة من الزنجبيل الطري وأغسلها وأقشرها وأقطعها إلى قطع صغيرة. فكما يعلم الجميع الزنجبيل الطري له خصائص تهدئة الألم، كما أنه مضاد حيوي طبيعي ضد الكحة. بعد أن وضعت قطعة الزنجبيل المقطعة سأضيف عليها عود قرفة، والقرفة لها مزايا عديدة يصعب ذكرها أو حصرها في هذا الفيديو القصير. وكما ترون أضفت نصف لتر ماء وسأرفعها على النار لتغلي مدة 5 دقائق. وبعد مرور 5 دقائق من الغليان أطفأت عليها النار ووضعتها على سطح العمل، وسأتركها حتى تصبح دافئة، لا باردة، دافئة، أكرر دافئة. لم أرد تسريع الفيديو حتى تلاحظوا وتشاهدوا العملية بأنفسكم، ولا أن أقطع اللقطة وأخبركم فيما بعد. فما زال البخار يصعد من الوصفة كما ترون في الفيديو. فمن الجيد جدا مشاركة كل شيء معكم أثناء تحضير هذه الوصفة بالضبط، لأنها سهلة التحضير، ولكن هذا المعيار يجب الوقوف عليه وملاحظته جيدا. فهي ما زالت تبرد، كنت أنتظر أن تصبح دافئة لا باردة. فمن الواجب رؤية كل شيء حتى نلم بكل التفاصيل، فكل المكونات انسجمت مع بعضها، وسنستفيد من فوائدها في هذه الوصفة. سأترك لكم قائمة التشغيل تحت عنوان فوائد بعض النباتات والأعشاب، الفواكه والخضر في شاشة النهاية وفي البطاقات، أي علامة الآي في أعلى الفيديو. وكذلك سأضع لكم رابط قائمة التشغيل في صندوق الوصف لكي تتعرفوا على فوائد الليمون الحامض وفوائد التفاح وفوائد الزنجبيل الطري. لم يبقى لي إلا فوائد القرفة، قريبا إن شاء الله أشارك معكم فوائدها ومنافعها. أخذت شريحتين من التفاح كما ترون، وضعتها في كأس
وسأصب عليها من الماء الذي يوجد في الوصفة. أملأ الكأس وأتركه حتى يصبح دافئا لأضيف العسل. سأشارك معكم العملية بتفاصيلها، لأن هذه المعايير هي سر نجاح هذه الوصفة، فالطريقة يجب اتباعها كما اتبعتها أنا. فأقسم بالله أن هذه الوصفة، هذا الكأس هو الذي خلصني من السعال، والله شاهد علي، لم أستعمل دواء الصيدلية. فكما تابعتم معي، أضفت ملعقة عسل النحل الطبيعي، وبعد ذلك سأشرب هذه الوصفة الفعالة التي أؤكد على فعاليتها. فحضروها كما حضرتها أنا بطريقتي حرفيا، وتناولوها بالشفاء إن شاء الله. ومن عنده حساسية من أي مكون فليلغيه، لأن سلامة الجسم هي كل شيء بالنسبة لنا. شاركت معكم هذه الوصفة الفعالة والشفائية، أتمنى أن تطبقوها بطريقتي حرفيا، أؤكد عليها دائما، واستعملوها بالصحة والسلامة. ونتناول كأس في الليل قبل النوم حتى تنتهي الكمية ونعيد تحضيرها. دمتم سالمين، وإلى اللقاء في الفيديو المقبل بإذن الله عز وجل.